بسم الله والسلام عليكم. رانا مباشرة هنايا داخلين السوق الكعكية للجملة. هذا سوق معروف هنا، في تروح من شارع العزيزية وتخرج من الجهة هذه من هي. على كل حال تحكم طاكسي وانت كيف ت négocier الطاكسي على 15 على 20 ريال. فيه يعني كل ما لا وطب ما طاب من المجوهرات والألبسة الأفرشة، يعني كل حاجة ما شاء الله. هذا المحل يعني هو معروف هنا، محل عبد الغني للساعات. فيه جميع السوم وجميع هذا كانوا نتكلموا عليه. فيه الساعات كثيرة على 60 70 20 حتى 10 ريال للأطفال تلقى فيه الساعات. خوتي راني شوية نزرب باش ما نطولوش برك بالفيديو. راح نسأل. السلام عليكم، ممكن فيديو؟ فيديو ما في مشكل. فيديو YouTubers. فيديو؟ ما مشكلة. أخي من فضلك السوم على الساعات هنا بصفة عامة على كم؟ مرحبا كلكم. شكرا. هذه على كم هذه الساعات مثلا؟ 60 65. 60 65. وهذا سمو في مساعدة. في مساعدة. في مساعدة. وفيه شفت من قبل في اليوتيوب على 10 ريال 10. إيه. هذا على 10 ريال. إيه حمام طيب. أشوف حد يجيب المويه. ثم تحطوا في قالها لك حطهم في الماء، وحطهم لك في الماء. هادو قال لك كاع ضد الماء. وهاد الساعات الذكية على كم هذه؟ على 30 25 20 في 15 12 13. هاو الساعات الذكية. هاو كاين البلوتوث، تلقاو البلوتوث هكذا. البلوتوث هذا على كم؟ بلوتوث على كم هذا؟ 15. هذه مو 10 البرا، يتباع 10 في الطريق، اللي يبيعون في الطريق هنا زعما سوق الكعكية للجملة، زعما تكون شوية ولا 12 حبة جملة. 12 حبة، 12 حبة على كم؟ حبة 15. لا لا كتشري على 12 حبة درزن على كم؟ هذه ولا هذه؟ هذه. هذه؟ هذه. 120. اسمها 120، اسمها فيه خصم شوية. هذا bon الحانوت الأولاني. دوك نروحوا الآخر. شكرا أخي، بارك الله فيكم. وهنايا يبيعوا سبحات، أنا تاني معروف يبيع السبحات ويبيع كل حاجة جملة. شوفوا خوتي الله يبارك، تلقى كل حاجة جملة هنايا الله يبارك ما شاء الله. هم ديك تلقاو السبحات، تلقاو هادو تاع les cadeaux par exemple هكذايا تاع les cadeaux. الدرزن هذايا هذا فيه 12. هذا على كم الدرزن أخي؟ 45. هذا الدرزن يعني 12 ب 45. شوفوا الله يبارك، فيها تاع التسبيح، فيها سبحة، فيها ستيلو، فيها كل حاجة ما شاء الله. يعني ما طاب وجل الله يبارك. هاهم لك واش تشوفوا يعني كل حاجة ديروا في بالكم باللي قل من السومة واحدة أخرى. راح نشوف هذا، هذه هذه سبحات ماركة bien sûr 55 12 وحدة. هنا وكاين les prix تاعهم كاع، la plupart كاين les prix تاعهم. هادو والله ما على بالي شنو هما على كل حال. bon هادو سبحات، لا لا هادو ما فيهمش السعر، حسب لي السعر هذايا ماشي السعر تاعهم. هادو على 10 ريال، هام ليك تاع الشعر تاع بنات صغار على 10 ريال، اي 60,000 الجزيرية. تشوف مثلا هذه ما اعرف شنو هذه. هادو كيف كيف تقول les gourmettes على 15 ريال، فيها 12، فيها 10 des gourmettes. قلت العقاش تمدوهم كادوات ما شاء الله. الحانوت كبير الله يبارك. يعني واش نقول لكم لو كان نقعدوا دوك نشوفوا، يعني شوفوا الله يبارك، شوفوا هاهم لك ما تلقاو يعني الخواتم، les loupes، المرايات، المسايس، واش حبوا ديروا les cadeaux تلقاو هنا في سوق الكعكية الجملة. هذه الدخلة برك دينا رانا في 4 دقائق، زوج حوانت 4 دقائق. على هذا ماشي راح نطول بزاف خوتي في هذا الفيديو. كما راكم تشوفوا الله يبارك غاشي ما شاء الله. هاهم لك سوق الكعكية للجملة، يبيعوا العبايات، يبيعوا القش، يبيعوا هادوما les fantaisies، يبيعوا هادو الشباحات كاع. شوف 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 الله يبارك ما شاء الله، يبيعوا المسايس. هاهم لك كل حاجة بالجملة. هاهم لك كما هذا الطقم هذا 50 ريال، بصح حاجة ماركة. هذا راه يبان تقول plaqué or تاع الصحة، ويبان لي تقريبا plaqué or. هذا على 60 ريال، هذه السومه ما شاء الله. وهادو الله اعلم على 5 ريال، الخواتم اللي تخيروا على 5 ريال، وهادو ما على 60 ريال. 60 ريال ديرهم في 6، تسمى هذه 360,000، هذه 360,000. تشوفوا ما شاء الله وتشوفوا منا. وتشوفوا هنايا هايلك هذه باطه ب 20 ريال، هايلك شوفوا 20 ريال باطه فيها المسايس ما شاء الله مشبحين. الخواتم تشوفوا الخواتم تاني مستفين. حانوت كبير الله يبارك، واش تشوفوا واش نخلي، يعني حانوت خير واختار. هامليك خاوتي راح الفيديو ما نطولش بزاف باش الناس تعرف برك à peu près واش كاين واش ما كاش. تروحوا منا هامليك الزرابه تلقى كلش حاجة اللي تحوس عليها تلقاها هنا في سوق الكعكيه. هنا رانا في الطابق الاول بركة، الزرابه الله يبارك، السبحات، العراقيات، العبايات، العقاقير، العجوه، الخواتم، les jouets، البونات، يعني كل ما طاب وجل. هامليك كيف ثاني حانوت تاع السوايع. هامليك هنا قلنا رانا في الطابق الاول بركة. هامليك الله يبارك ما نقدروش ندخلوا نساوموا كلش. هام الزرابي على كل الانواع وبكل السومات، كاين حتى زرابي شوية bon هذا على 10 ريال، كاين زرابي غاليين ثاني. بسم الله ما شاء الله. ننصحكم خوتي برك كي تجوا لهنا تجيو في وقت الوسع، كما نقولوا مور الظهر باش تلحق على العصر تاعك في المسجد النبوي، في المسجد الحرام باش تصلي كما قال لك صلاتك. هام هنا الشباحات والروايح، هامليك ما شاء الله. هامليك يعني كله طاب ما طاب وجل. تلقاو les extraits تاع الروايح هنايا، تلقاو كلش. ها ما شاء الله، هادو العطور على جميع انواعها و les extraits على جميع انواعها خوتي. هاي ليك حاجة اللي تحوس عليها تلقاها الله يبارك. ها ما شاء الله، هاي لك الزرابه، الشباحات، العطور ثاني انواع الله يبارك، يعني ما شاء الله. هم لك حانوت spécial تاع les jouets ثاني، bien sûr الناس باش يفرح الملائكة كي يروح للبلاد والجزائر، تونس، المغرب او اي بلاد عربية، يدخل حانوت تاع les jouets يلقى كاع les jouets اللي يقدر يديرهم في مخه، الصغار الكبار، جميع انواع الالعاب، جميع انواع الالعاب عند حبيبنا هنايا. هم لك الطيارات ما شاء الله. ها شوفوا الله يبارك. هذا فيديو خفيف برك على سوق الكعكيه للجملة. قلنا لو كان زعما نديرو نبقاو نساومو ونسقسو، يعني صدقوني زوج سوايع ولا ما فراش. اظن ان في هذا القدر كفاية. خوتي بارطاجيو الفيديو باش تعمل معرفة، ديروا j'aime commentaire لهذا الفيديو على سوق الكعكيه. هذا كنا شفناه من قبل، اللي دار الزرابي الغالية هدايا ما صناعة تقليدية الله يبارك، الماركة. قلنا بارطاجيو هذا الفيديو، ديروا j'aime commentaire، طرحوا الاسئلة تاعكم رانا تحت التصرف تاعكم، واش نقدروا نجاوبوكم، واش ما نقدروش الله غالب. استغفر الله لي ولكم. مباشرة من شارع العزيزيه سوق الكعكيه. استغفر الله لي ولكم والسلام عليكم.